Trois axes majeurs ont articulé l'intervention du ministre de l'Éducation nationale aujourd'hui à l'occasion de la plénière de la 41e conférence générale de l'UNESCO. D'abord, les acquis politiques nationaux et les constances de la politique étrangère algérienne. عرفت الجزائر خلال العامين الماضيين استحقاقات وطنية في مجال البناء الديمقراطي. بدأت بانتخاب السيد عبد المجيد تبون رئيسا للجمهورية في 12 ديسمبر 2019، وهو الذي فاز بجدارة واستحقاق بثقة الشعب الجزائري العظيم الذي عقد العزم على الهبة والانتصار. فكان رد الرئيس ملؤه خدمة الوطن بتضحية واقتدار. فمن حقنا اليوم، بل حري بنا نحن الجزائريون والجزائريات، بتاريخنا وشعبنا وعراقة أمتنا الاعتزاز والافتخار. ونحن ماضون في تأسيس دعائم ومقومات الجزائر الجديدة التي حررها الشهداء الأبطال ويرعاها أبناؤها الأخيار. ولأجل ذلك باشر السيد الرئيس جملة من الإصلاحات الجوهرية والشجاعة التي من شأنها التأسيس لدعائم الجزائر الجديدة المكرسة لدولة الحق والقانون والعدالة الاجتماعية والشفافية وحرية التعبير واحترام الآخر والعيش معا وإشاعة ثقافة السلم وثبات الموقف ونصرة القضايا العادلة في العالم. Dans un second chapitre, le chef de la délégation algérienne a largement développé les mesures prises par le gouvernement dans sa lutte contre la pandémie de la coronavirus, avec le souci majeur de préserver le droit à l'instruction et l'éducation, en développant notamment des cours à distance dans un premier lieu. De même qu'il s'est largement incliné devant le sens du devoir et du sacrifice du corps enseignant algérien au premier plan de cette lutte, a souligné Abdelhakim Belabed. وتحسبا للدخول المدرسي 2021-2022، ووفقا لتعليمات السيد رئيس الجمهورية تم إعداد استراتيجية وطنية لعملية التلقيح ضد فيروس كورونا، مع ضمان إعطاء الأولوية لتلقيح كل مستخدمي قطاع التربية قبل الدخول المدرسي، الذي صادف انطلاق مجمع صيدال الجزائري في إنتاج أولى الدفعات من اللقاح المصنع محليا ضد هذا الفيروس تحت مسمى كورونا فاك. في هذا المقام اسمحوا لي أن أتوجه بالشكر والعرفان للمعلمين في بلادي. Troisième et dernier axe, le chef de la délégation algérienne a réitéré l'engagement de l'Algérie auprès de l'UNESCO dans la mise en œuvre de ses résolutions et ses objectifs dans le respect des valeurs universelles que promeut